الباك في الجزائر عبارة عن عذاب. المواطن او الطالب الجزائري والله يتعذب، خصوصا في السنة الثالث الثانوي هذه يتعذب عذاب. بحكي لكم ليش. يعني تخيلوا الطالب الجزائري اللي يجوز ثالث ثانوي ايش يسوي؟ ينوض يجوز مادتين في يوم واحد. يعني شطاير ما سواها. يعني تخيل يجوز الباك كله شهادة ثالث ثانوي ب5 ايام. احنا في الشرق الاوسط في صفة عامة نجوزه في شهر، لكن هنا في الجزائر يجوز مادتين في يوم. انا سمعت انه نصف الطلاب اللي يجوزون ثالث ثانوي يرسبون 50% رسوب. يعني هذه النسبة الكبيرة 50% من الطلاب كلهم يرسبون علشان ايش؟ علشان تجوز مادتين في يوم واحد. كيف يقدر الطالب؟ كيف يقدر؟ والله مشكلة. انت او انتي احكي لنا كيف تسوي. مثلا تصحى الصباح تجوز مادتين، اليوم اللي بعده كيف تسوي؟ متى تنام؟ متى تبغى ترتاح؟ عقلك يبغى يرتاح؟ متى تراجع اصلا؟ متى تراجع المواد حق بكره؟ لازم تراجع وعندك مادتين. كيف؟ انا دعواتي لكم، والله دعواتي كلنا معاكم. يعني صراحه هذا النظام او قرار، يعني انا اتمنى صراحه، يعني عن وجهه نظري انا اتمنى من التربيه والتعليم هنا في الجزائر تبدله صراحه. يعني لان الطالب الجزائري خصوصا اللي يجوز البيام والباك هنا من جد من جد من جد يتعب. من جد من جد من جد نسبة رسوبه كبيرة جدا، لأنه مادتين في يوم ما تقدر. الناس تبغى تنجح، الناس تبغى تاخذ الباك، تبغى تسافر، تبغى تروح كندا، تبغى تروح فرنسا، تبغى تروح الخليج. ليش يرسبون؟ ليش ما تسهلون للطالب الجزائري خصوصا في الباك تجويزه للباك؟ خليه مادة في اليوم على الأقل يا أخي، مادة في اليوم مش مادتين. مادتين كثير. هذه وجهة نظري وأتمنى تحترموها فقط لا غير. وجهة نظري وشفتها وانصدمت منها. وانت لا تنسى اللايك وتكتب لنا بالتعليق كيف تسوي صراحة. يعني من جد أنا أبغى أقرأ، يعني أنصدم. اكتبوا لنا كيف تسوون، كيف تقدرون أصلا. في كثير طلاب جزائريين راسبين، ممكن أن تكون راسب معيد السنة 2 3 مرات. ليش؟ ما قدر لهذا الضغط. وختاما الله يوفقكم ان شاء الله وتجيبون الباك كلكم، واللي يجيب 15 16 17 18، واللي يسال انا كم جبت الباك جبته 16 طبعا. ان شاء الله التوفيق لكم. هذا وجهة نظري فقط، واتمنى تحترموها وتكتبوا لنا في التعليقات آراءكم وتعليقاتكم.